واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا ça va الحمد لله. هذه غيبة على بالي غيبتها عليكم، عندي بالك 6 mois ولا اكثر ما بنتش في اليوتيوب لاسباب راكم كامل تعرفوها. normalement تزوجت، باينة بلي راح ندير pause، نعيش الحياة الزوجية. اليامات الاولين تاع الحياة الزوجية نعيشهم à l'aise بعيدا على les réseaux، mais طولت شوية، جاب لي ربي كثرتها. هي علاش انا طولت؟ parce que شغل كي نزوجو على بالكم بلي تتلفلنا. انا كيما تزوجت اليامات الاولين والله العظيم غير تقول في حياتي ما خدمت، شغل مزية وحدي. كون كنت مع عجوزتي تقول هذه في حياتها ما مدت يدها. والله العظيم غير تتلف لي كامل، منين نبدا نجي نغسل ما نعرف منين نبدا، ما نعرف وين نغسل وين نشلل، نجي نسيق ما نعرفش منين نبدا، نجي نخمل ما نعرفش منين نبدا. كشغل في حياتي ما خدمتش شغل. ومن بعد بالعقل بالعقل بشوية بديت نترودا، بديت نشد ال rythme. Sinon les routines صح طولت مانيش نشارك هنا في اليوتيوب، بصح في التيك توك راني ندير les routines، ندير في انستغرام كيف كيف. ندير في الانستغرام راني ندير غير زعما واش طيبت الفطور واش طيبت العشاء، زعما باش تدو les idées. تدخلوا الانستغرام تاعي تشوفوا غير فطور واش طيبت فطور، واش طيبت عشاء، واش طيبت. Sinon دوك نخلي لكم في صندوق الوصف ال lien تاع التيك توك وتاع الانستغرام، اذا حبيتوا تدخلوا abonnez هكذا دعموني باش نولي ندير بزاف les vidéos في اليوتيوب. Sinon هنا كيما شفتوا الصباح خملت شوية، جوزت نشاف وين يشوف احمد parce que الدار كانت نقية. طويت الحوايج اللي كنت غسلتهم البارح كانوا منشورين، وعطرت الحالة هكذا خفيف ظريف. خدمت شغل تاع شوية شوية. الفيديو الاولى ما حبيتش نتقلها عليكم هكذا parce que داري كانت نقية، يعني جوزت بك نشيشف وجست باش ندير الفطور. انا نشوف والله ما نكذب عليكم، انا راجلي مع الاول كيما تزوجت الايامات الاولين كنت زعما كي نجي ندير زعما كش فطور ولا عشاء هكذا، زعما ندير une soupe وندير زعما salé وندير deuxième plat، كنت نزيد عليها، كنت زعما نقلشو. ومن بعد مع الوقت شفتو ما ياكلش، زعما ندير له la soupe وزعما بوراك وزعما غراتان ولا كشافسه، نصيبو ياكل غير هذاك الغراتا مثلا، ولا يذوق زعما مغرف تاع la soupe وياكل غراتا، فهمتوني؟ ما ياكلش بزاف. Alors واش وليت ندير؟ زعما ندير بوراك و soupe وحدهم، ما نزيدش هذاك ال gratin. Gratin في الليل نديرو وحده، فهمتوني؟ زعما في الفطور ندير غراتا وفي الليل ندير soupe وبوراك. وليت نقسمهم هكذا باش ما تتلفليش باش نطيب. Sinon زعما اذا درت بيتزا ولا ما ندير معاها والو، كيما اليوم هذه بيتزا couverte جاية بال la pâte سمو لي ماشي filo، ايما la pâte feuilletée، voilà نديرها وحدها ياكلها مع غازوز و c'est bon. شلاضه ما نديرهاش، ما ياكلش. سييت les salades واش كنت ندخلوا للانستغرام تاعي تشوفوا واش كنت نطيب اليامات الاولين. دوكا c'est bon، شديت عرفت واش ياكل واش ما ياكلش، وليت ما نكسرش كاع راسي. ندير حاجة هذيك هي، au moins ما تتلفليش، ما نبقاش، parce que على بالكم التخمام تاع طياب. انا تخمام هذاك تاع واش نطيب، انا بكري ما كنتش نخمم بزاف، نخمم في حاجة زعما نخمم فطور ولا عشاء. كنت في دارنا مع مرت خويا، مع تسمى عندنا كل وحده تخمم في بلاصتها. دوكا وليت نخمم في الفطور وفي العشاء، نزيد نخمم واش ندير مع القهوة، parce que قهوة قهوة وراجلي يحب القهاوي ويحب ياكل مع القهوة. Sinon هنا قلت لكم كنت ندير في البيتزا couverte، درتها بصل وطماطيش ودرت شغل فلفل واحد برك قيس البنة هذيك تاع الصيف، حطيتهم يطيبوا وتقليتهم هكذا كيف كيف. Sinon البنات قولوا لي واش راكم حابين زعما ندير لكم les vidéos في الايامات الجايين، اذا des routines ولا زعما شارك معكم الجهاز اللي ديتو. زعما قولوا لي نتوما في les commentaires واش راكم حابين تشوفوا، وانا نسي نلبيكم كامل رغباتكم هكذا، منها تمدوا لي les idées واش ندير، ومنها انا نلبي لكم طلباتكم. وبلا ما تنساو دعموني ب abonner، j'aime، commentaire، قولوا لي عسلامتك هكذا، طلعوا لي ال moral باش. تبان لي ندير فيديو في اليوتيوب، parce que اليوتيوب ولا غير كذبش عليكم يجيني واعر. genre في تيك توك صوري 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 لصقي و montez. اصلا انا في تيك توك ما نهدرش دايما في les routines، شغل ندير musique ولا زعما هكا ون poster ها direct. Mais في اليوتيوب لازم مونتاج، لازم voix off، لازم تهضري، لازم تسقمي، ديري كذا، تسمى نعجز لو ما نكذبش عليكم. على بها راني نطول ما نديرش. دوكا 6 mois ما درتش، عجزت. يعني عندي اسباب كما قلت لكم، mais تاني كعجزت. Mais في تيك توك non، ساهل. تيك توك غير هكذا montez الحالة شوية شوية وحطيه. على هذا اللي قلت لكم دعموني دعموني، ديروا لي j'aime ات و commentaire ات هكذا باش كي نقراهم يطلع لي ال moral، نولي نحب نحط كل يوم. Mais ان شاء الله باذن الله نسي نولي نحط لكم يا لو كان نقولوا deux fois par semaine، نسي ان شاء الله يا ربي نقدر. Sinon البنات، واش راكم دايرين نتوما؟ واش راكم ديروا؟ اذا عندكم البرد، احنا ولا غير دخل البرد، تقول انا ما باليش الا انا مبرده، parce que انا déjà مبرده، mais ولا غير البرد، البرد القارص. انا نحس روحي هدرت بزاف، بصح عندي بزاف ما هدرتش، تما دوكا تحملوني. عندي بزاف ما هدرتش دوكا، شغل عندي بزاف افكار راني حابة نقولهم و معليش. المهم بعدا كنت نغسل في الماعن، لا راني درت جبل تاع ماعن على خبزه بيتزا، mais bon معليش. البنات ما باليش شكون فيكم عندها la plaque chauffante تاعها جاية هكا كيما تاعي. حاب باباكم قولوا لي باش راكم تغسلوها. نغسلها، نحكها، نمسحها، ندير لها ال produit تاع الزجاج، ندير لها هذاك Brillex multi-surfaces، ندير لها واش ندير لها. هي صح تتنقى، بصح شغل يبقاو فيها شتو كي نجوز عليها هذاك ال papier ولا هذيك ال chiffon، même ال microfibre غسلتها بها ومسحتها بها، كي نجوزها تبقى la trace تاع هذيك ال chiffon، ماشي كيما ال inox ولا هاد الزجاج. ولا ما ننصح به حتى وحده، ولا هبلتني نهار كامل وانا نمسح فيها. والمشكل même تمسحيها تبقى فيها trace تاع ال chiffon، تهبلني تقلقني. وانا نحب حاجة لازم تشعل، نحبها لازم تبقى تشعل تشعل هكا شعيل تبرق، ولا غير هبلتني. اللي حدير دار جديدة ما ننصحكش بهديه تاع الزجاج، شري تاع ال inox تغسليها تمسحيها تولي تبرق. الله الله. المهم خليكم تستمتعوا بالمسيح. وهنا شوفوا بيتزاتي كيفاش جات. شوفوا هي في الشكل تبان ماشي شابه، بصح البنه ولا غير بنينه، surtout زوجي يموت عليها، يحب البيتزا هذه تاعي. دوك ملي تزوجت عندي شحال 4 mois ني دايرتها له كش 3 fois ولا يحبها، كل ما نديرها يحبها وياكلها، ولا غير بنينه. سيوها وسهلة تمتم. انا شحال نحب كي راجلي يحب هكا في الساهلين، تما تمتم نوض نوجدها الفطور حالو. انا شوفوا عجوزتي واش بعثت لي، مسكينه ربي يحفظها، بعثت لي الفطور واش طيبوه ما بعثت لي. Bon ما تسكنش معايا عجوزتي، تسكن بعيد عليا، mais راجلي زعما كي يجوز يشوفها ولا تمدلو حقه تاع الفطور هو. وانا بعثت لي même dessert، ال pâtisserie، الخبز، الفريت، كلش تما واش دارو تبعت لي. يعطيها الصحة ان شاء الله. وهنا قبل ما يجي الزوج bien sûr نزرب نروح ندير فيها الدوش، نسقم روحي، نستيكي روحي، نليسي شعري، ماكي هكا خفيف ظريف. شوية روايح قبل ما يجي، باش كي يجي يلقاني دائما شابه. وهنا شوفوا sortie de bain هذا اللي جبتو معايا في trousseau، la première fois اللي حنلبسو parce que كانت سخانه، ما نكذبش عليكم نلبس انا sortie de bain في السخانه. تما كي برد الحال راني جبتو، نحيت له ال ticket وراح نلبسو. وهنايا جبت باش نغسل. شوفوا cosmétiques، اذا حبيتوا ندير لكم فيديو على ال cosmétiques قولوا لي برك في les commentaires، نشارك معكم كامل ال cosmétiques اللي ديتو معايا ولا ال nécessaire اللي تسحقوا زعما العروسة، زعما في هاد التجربة تاعي تاع 4 mois اللي تزوجت فيهم. راني نستعمل دوك في la gamme هادي TRESemmé تاع شعري، parce que انا درت بالياج، تما راني نستعمل فيها تاع شعر اللي فيه بالياج، ودرت تانيك ال kératine. sinon صابون الجزائر كيما على بالكم ما نستغناش عليه، نحسو يحك يكرد، نحسو ينحي حاشاكم وسخ عام. راني مقريبيه البنات، ما ديروش على صوتي، عم بالي بلي نهضر مني في mais la grippe، راكم شايفين la grippe تاع هاد الايامات. ادعوا لي انا نبرا بيا بزوجي، رانا بين زوج مرات. وهنا في الليل خرجنا نتعشاو، ولهنا ما بقى لي غير نقول لكم bye bye. تهلاو في les commentaires، abonnez وديروا les j'aime، وان شاء الله تكونوا كامل بخير، ونتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله. bye.